السلام عليكم طلاب مرحلة ثالثة. إن شاء الله اليوم راح نقدم أهم المحاضرات لمادة أجهزة التخدير، هي محاضرة الميكانيكال فنتليتر. الميكانيكال فنتليتر بالبداية التعريف مالته is a machine designed to move breathable air into and out of the lungs to provide breathing for a patient who is physically unable to breathe or is breathing insufficiently. هنا يقول لي الميكانيكال فنتليتر اللي هو جهاز التنفس الاصطناعي. الفكرة مالته من اسمه فنتليتر، احنا عندنا عملية الفنتليشن هي عملية دخول وخروج الهواء أمنيا من اللنج. فالفنتليتر نفس الشيء move breathable air into and out of the lungs، يعني يحقق لي عملية الشهيق الانسبيريشن والاكسبيريشن. الغاية من عنده شنو؟ provide breathing for patient physically unable to breathe or is breathing insufficiently. يعني يقول لك اكو نوعين من المرضى، يا اما يكون البيشنت هو اصلا ما جاي ياخذ نفس، يكون physically unable to breathe، يعني عضلات التنفس مالته ما تتحرك. هاي شو وقت اذا كان المريض مثلا كوما، يعني داخل غيبوبة مثلا بالعناية المركزة. اذا مريض مثلا منطينه جنرال انستيزيا، يعني تخدير عام ومصل ريلاكسنت، هذا المريض ما يقدر ياخذ نفس نهائيا، فش اسوي؟ لازم اوصله بجهاز الميكانيكال فنتليتر. or is breathing insufficiently، يعني اكو مرضى هم ياخذون نفس بس ما النفس مالتهم مو كافي، تايدل فوليوم قليل، فلازم شو اسوي لهم؟ سبورت، انطيهم دعم. هذا جهاز الفنتليتر تمام هو راح يوصل لهم دعم، يعني يساعدهم على النفس. واضح؟ or it is device designed to provide or augment patient ventilation. نفس الفكرة، يعني يا اما هو ياخذ دور عملية تنفس عند المريض بالكامل كنترول، يعني يصير، أو ياخذ وظيفة السبورت، يعني دعم للمريض إذا كان هذا المريض ياخذ النفس بس مو كافي. فش راح يسوي الفنتليتر؟ راح ينطيه دعم سبورت، يقوي عضلة التنفس مالته، يعني يقلل الجهد عليه. تمام. Newer anesthesia ventilator have more feature and ventilator mode than earlier models. يعني يقول لك أجهزة التنفس الاصطناعي الجديدة يعني بالوقت الحاضر بيها مميزات ومودات أكثر من الأجهزة القديمة. تمام. and are integral part of anesthesia workstation. يعني يقول لك حتى جهاز الفنتليتر صار يجي من ضمن مكونات عربة التخدير. تمام، اللي هي anesthesia workstation. يعني انتم شايفين العربة التخدير اكو بصفها جهاز الفنتليتر، تمام، اللي هو جهاز التنفس الاصطناعي. anesthesia machine ventilator اللي هو الفنتليتر اللي خاص بمن؟ بعربة التخدير. ventilator are used to provide control ventilation intermittent positive pressure ventilation. يعني يقول لك أجهزة التنفس الاصطناعي هي مسؤولة عن الكنترول فنتيليشن، يعني التحكم الاصطناعي، يعني هي اللي تتحكم بنفس المريض، هي اللي تنطي الشهيق للمريض، هي اللي تاخذ الزفير من المريض. المود اسمه intermittent positive pressure ventilation. positive pressure يعني هي اللي تدفع هواء وتنفخ اللنج، تمام، ما تنتظر المريض ياخذ هواء. هاي شو وقت كنترول، يعني بالكامل اذا كان كنترول. تنفخ الرئة مال البيشنت وتنتظر المريض يسوي expiration، ووراها راح تنتظره لحد ما يسوي expiration، لذلك يسمى intermittent، متقطع، يعني هو مو مستمر. البوزيتيف بريشر ما راح يكون مستمر، راح تنطي شهيق للمريض وتنتظر توقف من يسوي expiration، يعني هاي لحظة الوقوف سموها intermittent، يعني متقطع، تنتظره يسوي expiration، وراها شنو؟ تنطي شهيق اللي يجي وراه. تمام. Some have the facilities to provide other ventilator mode. يعني يقول لك اكو بعض اجهزة الفنتليتر بيها مودات تنفس، مثل الفوليوم كنترول فنتيليشن، بريشر كنترول فنتيليشن، SIMV synchronized intermittent mandatory ventilation. هذين المودات طلاب تسهل عملية التنفس عند البيشنت، يعني كل مريض يحتاج مود حسب حالته. واضح؟ فهاي كثرة المودات سهلت التنفس على البيشنت.
They can be used in the operating theater, intensive care unit during transport of critical ill patient. الفنتليتر تقدر تستخدمه وين؟ بصالة العمليات، intensive care unit بالعناية المركزة، during transport of critically ill patient، يعني أثناء نقل المرضى اللي يكونون واصلين مرحلة ما قبل الموت، يعني كلش مريضين. تمام. and at home، وحتى ممكن بالبيت، for patient requiring nocturnal respiratory assistance، اللي ذول البيشنت اللي يحتاجون respiratory assistance بالليل، يعني بالليل يعني يصير عندهم برونكو كونستريكشن، يعني تضيق بالقصبات الهوائية نتيجة تفعيل الجهاز الباراسمبثاوي. طلع بالليل يعني يتفعل جهاز الباراسمبثاوي وراح يصير تقلص بالقصبات الهوائية، فيصير عندهم ضيق بالتنفس، فيحتاجون respiratory assistance. تمام. The ventilator replaces the reservoir bag in the breathing system. يعني سابقا بالسبونتينيوس أو بالمانوال، نقول مانوال ventilation، يعني أنا أنفخ بيدي، هاي بالريسيرفر باك، عن طريق الريسيرفر باك. فحاليا الفنتليتر هو اللي قام تلقائيا، هو يعني بتلقاء نفسه ينطي نفس للمريض شهيق وياخذ الزفير بدون الحاجة إلى الريسيرفر باك. It may be connected to the breathing system by a bag or ventilator selector valve. يعني يقول لك اكو بعربة تخدير فالف صمام من خلاله يا اما انت تحول على الفنتليتر مود، يعني هو جهاز التنفس الاصطناعي راح ينطي نفس للمريض، او تحول على الباج مود، يعني انت بيدك راح تنفخ للمريض. تمام. يسمونه سيلكتر فالف، باج اور فنتليتر سيلكتر فالف. تمام. نجي هسه تايب اوف ميكانيكال فنتيليشن. انواع الميكانيكال فنتيليشن. سابقا اول نوع للميكانيكال فنتيليشن هو كان النيجاتيف بريشر فنتيليشن. طلاب النيجاتيف بريشر فنتيليشن، احنا هسه بالحاله الطبيعيه من نريد ناخذ شهيق راح نسوي سحب اللي هو داخل التشست نيجاتيف بريشر. تمام. نسوي ضغط سالب حتى شو نسوي؟ نسحب الهواء من الخارج، من الهواء الجوي. تمام. هنا سابقا قالوا احنا نريد نطبق نفس الفكره، اللي نسلط نيجاتيف بريشر داخل التشست حتى الضغط يدخل من الضغط العالي الى الضغط الواطي. تمام. فكانوا يستخدمون اول شيء هذا عندي تشست كويراس، هذا مثل الدرع يخلونه على صدر المريض والابدومن مال البيشنت. راح يسلطون هنا نيجاتيف بريشر، ضغط سالب. هذا الضغط السالب من اسمه نيجاتيف يعني سحب، راح يسحب التشست وول، يعني يسحب جدار الصدر للخارج. من راح يسحب جدار الصدر للخارج؟ الرئة راح تتوسع، راح تكبر بالحجم. تمام. فعندنا قاعدة تقول إذا ازداد الحجم راح شو يصير بالضغط؟ يقل الضغط. تمام. فمن يزداد حجم الرئة، من يصير بها اكسبانشن، الضغط راح ينزل ويصير ضغط سالب. هنا راح يصير اختلاف بمن بالضغط، فينتقل الضغط من الهواء الأكسجين من الضغط العالي للضغط الواطي، فيسهل عملية الانسبيريشن. تمام. هاي الفكرة اللي كانوا يستخدموها بالنيجاتيف بريشر فنتيليشن. تمام. نفس الفكرة هنا بالايرون لانج، هنا مثل الاسطوانة، يدخل هنا كل جسم البيشنت، يطلع بس راسه منه. هذا الفراغ يسلطون نيجاتيف بريشر حتى يسحبون التشست وول مال البيشنت للخارج، ويوسعون الرئة حتى يقل الضغط داخلها. بزيادة الحجم يقل الضغط، بالتالي راح ينتقل الضغط من الهواء من الأكسجين من الهواء الجوي إلى داخل اللنج. تمام. وبالتالي سهلوا على البيشنت عملية الانسبيريشن. تمام. بالنسبة للمرضى اللي عندهم ضعف بعضلات التنفس، هذا النوع سابقا. حاليا يستخدمون البوزيتيف بريشر فنتيليشن اللي هو جهاز الميكانيكال فنتيليتر. تمام. important definition، تعريف مهمة. أول شيء عندي الباراتروما اللي هي injury resulting from high airway pressure، يعني هي إصابة للرئة بسبب high airway pressure، يعني ضغط عالي داخل الممرات التنفسية. تمام. يعني الانسبيراتوري بريشر، يعني يكون كلش عالي. تمام.
فبالتالي راح يصير إصابة اللي يسموها باروتروما. Volume trauma injury resulting from high volume inside the lungs. يعني هي أيضا إصابة للرئة السبب مالتها high volume inside the lungs، يعني التايدال فوليوم كلش عالي، يعني زايد عن اللزوم. هنا راح يسوي فوليوم تروما، يعني إصابة للرئة بسبب التايدال فوليوم العالي. تمام. الكومبلنس اللي هي المطاوعة ratio of a change in volume to a change in the pressure، يعني هي النسبة ما بين التغير بالحجم إلى التغير بالضغط. القانون مالتها هذا. تمام. إذن المطاوعة شو تساوي؟ التغير بمن بالحجم على التغير بالضغط. يعني إذا صار تغير بالحجم أو تغير بالضغط راح يصير تغيير بالمطاوعة. تمام. It is a measure of distensibility and is usually expressed in millimeter per centimeter of water mol per centimeter square. هاي وحدة القياس مالته. ليش؟ لأن احنا قلنا الفوليوم يقاس بالمول والضغط يقاس بمن؟ بالسنتيمتر سكوير. تمام. Most commonly competence is used in reference to the lungs and chest wall. احنا ما دام نحكي على الجهاز التنفس فراح ناخذ المطاوعة بالمن لللنج للرئة والchest wall جدار الصدر. تمام، لأن احنا نحكي عن respiratory system. تمام. Breathing system component special breathing tube and the reservoir bag also have components. يعني يقول لك حتى البريثنج سيستم مكونات مالته مثل التيوب او الريسيرفر باج ايضا إلها مطاوعة. تمام. فالديستنسبيلتي اللي هي قابلية الرئة على التمدد. من اقول لك مطاوعة الرئة اللي هي شنو معناته؟ قابلية الرئة على التمدد. تمام، يعني ممكن تكون عالية ممكن تكون قليلة. تمام، فهذا المقصود بالديستنسبيلتي. تمام. exhaust valve. exhaust valve هو valve in ventilator with a bellows that allows driving gas to exit the bellows housing when it is open. طلاب هذا ما تفهموه إذا ما تعرفون نوع من أنواع الفنتليتر اسمه bag in bottle ventilator. اكو نوع من انواع الفنتليتر اسمه باج ان بوتل فنتليتر. تمام. هذا الباج ان بوتل فنتليتر مثل هنا اللي موجود بالصورة. الباج وينها؟ هاي يسموها بيلوز. تمام. شنو بيها هاي؟ بيها فريش غاز فلو يروح للمريض، يعني تايدال فوليوم. واضح؟ هنا هاي الباج ان بوتل، يعني البوتل وين هذا اللي موجود؟ هذا اللي يسموها الهاوسنج مالته البيت، او يسموها البطل اللي موجودة داخل هاي الباج او البيلوز. تمام. هاي البيلوز اللي بيها فريش غاز فلو داخلها ايش تحتاج ضغط من الخارج يكبسها حتى تدفع التايدال فوليوم للمريض. تمام. فلازم شي يجي درايفنج غاز، اكو غاز يجي ضغط اسمه درايفنج غاز يدخل منه. شوف هذا السهم وين جاي؟ هنا صار ضغط عالي وكبس على هاي البيلوز وخلاها تدفع التايدال فوليوم للبيشنت. تمام. زين، هاي ايش وقت؟ بمرحلة الانسبيريشن. بالاكسبيريشن ايش راح يصير؟ حتى لازم هاي البيلوز ترجع تنفخ من جديد حتى تمتلي بمن؟ بالفريش غاز فلو. فلازم هذا الدرايفنج غاز اللي موجود هنا لازم يطلع حتى ينطيها مجال وتاخذ راحتها وتمتلي بمن؟ بالفريش غاز فلو. فلازم شو يسوي؟ اكو فالف منه ينفتح اسمه اكزوست فالف. تمام. اكزوست فالف، هذا الاكزوست فالف هو اللي راح يخلي الدرايفنج غاز يطلع برا حتى البيلوز تاخذ راحتها وتنفخ مره ثانيه. هاي ايش وقت؟ بالاكسبيريشن. تمام. فلذلك يقصد هنا بالاكزوست فالف هو يقول لك valve in ventilator with a bellows that allows driving gas to exit the bellows housing when it is open. يعني يقول لك اللي يخلي الدرايفنج غاز يطلع خارج البيلوز. هاوسنج يعني المكان اللي موجوده البيلوز داخله، هذا المربع هذا يسمونه بيلوز هاوسنج. تمام. وبالتالي راح تنفخ البيلوز بسبب يعني انه هذا الاكزوست فالف خلى الدرايفنج غاز يطلع. تمام. نيجي هسه expiratory flow time and expiratory pulse time.
expiratory phase time، وعندنا inspiratory flow time، inspiratory bus time، و inspiratory phase time. تمام. نيجي هسه على الرسم شوية حتى نفهم شنو هاي ال inspiratory flow time، inspiratory bus time، و inspiratory phase time. شوف طلاب، هاي الموجة قدامي هي تطلع بجهاز الفنتيليتر. تمام. تبلش منا الموجة. تمام. هاي منا الصعود، هذا الصعود لحد هنا يسمونه inspiration، يسمونه عملية الشهيق. تمام. فالصعود منا بداية الشهيق، بداية الشهيق. تمام. لحد ما يتوقف الشهيق لحد هنا، هاي المرحلة كلها الهواء جاي يدخل إلى داخل اللنج. منا بدأ بلش وصعد هنا، هاي المرحلة هسه الهواء جاي يدخل وين؟ إلى داخل اللنج. ووصل هنا ووقف، يعني وصل للضغط اللي أنا أريده، اللي أنا مسيته 20 سنتيمتر H2O. تمام. من بداية الشهيق لحد توقف الشهيق شو يسمونه؟ يسمونه inspiratory flow time. inspiratory flow time يعني وقت تدفق الشهيق، من اسمه flow، inspiratory flow time. يعني الشهيق هنا بدأ يدخل داخل اللنج، يدخل لحد ما وصل للحجم المطلوب اللي أنا أريده ووقف. تمام. لحد هاي اللحظة شنو اسمه؟ inspiratory flow time. تمام. نجي هسه هذا الخط شو يسمونه؟ هذا يسمونه inspiratory bus time، يعني وقت توقف الشهيق. المريض هنا من أخذ شهيق يريد يرتاح شوية، هنا هذا الخط، هنا المريض جاي يرتاح، من أخذ شهيق يريد يرتاح شوية حتى المن يستعد للزفير. تمام. فهاي فترة الراحة شو يسموها؟ inspiratory bus time. تمام. إذا صار عندي هسه inspiratory flow time و inspiratory bus time. من أقول inspiratory flow time زائد inspiratory bus time شنطيني؟ inspiratory phase time. واضح؟ هسه صار عندي inspiratory phase time شو يساوي؟ inspiratory flow time و inspiratory bus time. واضح؟ إن شاء الله تكون واضح. تمام. نجي هسه على من؟ على الزفير، الاكسبيريشن. نفس الفكرة، منا راح يبلش هنا المريض راح ينطي زفير. تمام. يبدأ ينطي اكسبيريشن، هنا أنا خلص. تمام. خلص الاكسبيريشن. منا الحد هنا شو يسمونه؟ expiratory flow time. ليش؟ لأن هنا المريض جاي يطلع الزفير. تمام. هنا خلص الزفير. واضح؟ شو يسمونه؟ expiratory flow time. تمام. هذا الخط شو يسمونه؟ يسمونه expiratory bus time. هنا المريض همين يريد يرتاح حتى شو يسوي؟ يستعد للشهيق الثاني. تمام. فهاي الخط شو يسمونه؟ expiratory bus time، يعني وقت توقف الزفير. من تجي تجمع الاكسبيراتوري فلو تايم والاكسبيراتوري باس تايم شنطيني؟ اكسبيراتوري فيس تايم. يعني الاكسبيراتوري فيس تايم شو يساوي؟ اكسبيراتوري فلو تايم زائد اكسبيراتوري باس تايم. واضح؟ اذا فهمت هنا على الرسم التعاريف راح تصير سهله عليك. تمام. نجي ناخذ التعاريف. نجي هسه expiratory phase time. ايش قايل لي هنا؟ يقول لي هو time between the start of expiratory flow and the start of inspiratory flow. هنا اكو تعريف قبله اللي هو expiratory flow time. خلينا ناخذه من البداية. expiratory flow time. expiratory flow time شنو تعريفه؟ يقول هو time between the beginning and end of expiratory gas flow. يعني يقول لك هو الوقت ما بين شنو؟ بداية ونهاية الاكسبيراتوري غاز فلو. تمام. وينها بداية ونهاية الاكسبيراتوري غاز فلو؟
هاي بداية الاكسبيراتوري غاز فلو وهاي نهاية الاكسبيراتوري غاز فلو. فهذا الوقت ما بيناتن شو يسمونه؟ expiratory flow time. هذا معنى التعريف. تمام. نجي هسه expiratory bus time يقول هو time from the end of expiratory gas flow to the start of inspiratory flow. يعني يقول هو الوقت ما بين شنو؟ نهاية الاكسبيراتوري غاز فلو وبداية الانسبيراتوري فلو. وينها نهاية الاكسبيراتوري غاز فلو؟ هاي نهاية الاكسبيراتوري غاز فلو. احنا قلنا بداية الاكسبيراتوري غاز فلو منا الزفير، نهاية الزفير منا. فايش قايل لي؟ time between the end of expiratory gas flow اللي هي هاي، وشنو؟ وبداية beginning of inspiratory flow. منا هذا مو المريض يريد ياخذ inspiration؟ تمام. إذا منا قايل لي بداية الانسبيراتوري فلو، إذا نهاية الاكسبيراتوري غاز فلو وما بين بداية الانسبيراتوري غاز فلو يسموها expiratory bus time. تمام. الاكسبيراتوري phase time هو time between the start of expiratory flow and the start of the inspiratory flow. It is the sum of expiratory flow and expiratory bus time. مثل ما قلنا الاكسبيراتوري phase time هو يساوي expiratory flow time زائد expiratory bus time. تمام. فايش قايل لي هنا؟ هو الوقت ما بين بداية الاكسبيراتوري فلو وبداية الانسبيراتوري فلو. يعني منا هاي بداية الاكسبيراتوري فلو منا، وهاي بداية الانسبيراتوري فلو يعني الشهيق. تمام. فهذا الوقت ما بيناتن يسمونه شنو؟ expiratory phase time. تمام طلاب؟ نجهز ناخذ الانسبيراتوري فلو تايم. تمام. الانسبيراتوري فلو تايم هو شنو؟ period between the beginning and end of inspiratory flow. يعني يقول لي بداية ونهاية شنو؟ الانسبيراتوري فلو. هاي بداية الانسبيراتوري فلو وهاي نهاية الانسبيراتوري فلو. الوقت بيناتن شو يسمونه؟ يسمونه inspiratory flow time. تمام. نجي هسه ناخذ الانسبيراتوري باس تايم اللي هو the portion of the inspiratory phase time during which the lungs are held inflated at a fixed pressure or volume. طلاب هنا ايش قايل لك؟ هو نسبة من الانسبيراتوري phase time، لان احنا ايش قلنا الانسبيراتوري phase time شو يساوي؟ يساوي inspiratory flow time زائد شنو؟ inspiratory bus time. فأكيد صاير شنو؟ هو نسبة من الانسبيراتوري phase time. تمام. during which the lungs are held inflated at a fixed pressure or volume. شنو معناته هنا؟ هنا الرئة يقول لك held inflated يعني تبقى كأنما حابسة النفس داخلها. held inflated يعني منفوخة وحابسة النفس. يعني انت هسه مثلا من تاخذ شهيق واحبس النفس، هذا شو يسمونه؟ held inflated. يعني الرئة تكون منفوخة وحابسة النفس، يعني لا تنطي شهيق، يعني لا تاخذ شهيق ولا تنطي زفير، واقفة زيرو فلو، ماكو هواء لا يدخل الى داخل الرئة ولا اكو هواء يخرج الى خارج الرئة. لذلك شو مبين لك هنا؟ مبين لك عبارة عن خط يعني لا هواء يدخل حتى يصعد ولا هواء يخرج حتى ينزل. صار شنو؟ held inflated يعني فقط خط. هنا زيرو فلو، ماكو تدفق لا للداخل الرئة ولا إلى خارج الرئة. تمام. هو هذا الانسبيراتوري باس تايم. نجي نكمل. فيكسد بريشر اور فوليوم يعني يقول لك سواء ضغط أو حجم راح يكون ثابت داخل الرئة. تمام. I mean the time during which there is zero flow يعني ماكو تدفق، لا اكو دخول الى داخل اللنج شهيق ولا اكو خروج هواء من اللنج يعني زفير. تمام. It is also called the inspiratory hold يعني حبس الشهيق
inflation hold inspiratory plateau. plateau اللي هو هذا الخط الثابت، تمام؟ يسمونه inspiratory plateau. هاي كلها اسماء للinspiratory bust time. The inspiratory bust time may be expressed as a percentage of the inspiratory phase time. مثل ما قلنا طلاب، inspiratory phase time شو يساوي؟ inspiratory flow time زائد inspiratory bust time. لذلك inspiratory bust time هو نسبة من inspiratory phase time. تمام. inspiratory phase time هو time between the start of inspiratory flow and the beginning of expiratory flow. يعني يقول لك هو الوقت ما بين بداية تدفق الشهيق وبداية التدفق الزفير. يعني منا بدأ عندي الانسبيراتوري فلو، هاي البداية، وهاي هي بداية شنو؟ تدفق الزفير اللي هي الاكسبيراتوري فلو تايم. فهذا الوقت منا لهنا شو يسمونه؟ انسبيراتوري فيس تايم. تمام. نجي هسه على الفريش غاز كومبنسيشن. طلع الفريش غاز كومبنسيشن حتى تفهمها سويتها لك بهاي الصورة. تمام. احنا عندنا بالفنتيليتر مثلا، هسه انت اكو مريض اجيت انت سيت الفنتيليتر، يعني اجيت نسوي اعدادات للفنتيليتر خاصة بهذا المريض. تمام. اجيت على الفنتيليتر، ايش قلت له؟ اجيت حددت التايدل فوليوم سويته 500 مول. يعني قلت له يابا للفنتيليتر اريدك توصل هذا التايدل فوليوم للمريض، ايش قد؟ 500 مول. الفنتيليتر ايش راح يسوي؟ راح يعتبر هذا الرقم مقدس، يعني لازم هو نفسه يوصل للمريض. يعني بدقة يكون 500 مول، لازم توصل 500 مول. تمام. ايش قلت له بعدين؟ قلت له اريد سرعة وصول هذا التايدل فوليوم هي 5 لتر بير مينت. يعني الانسبيراتوري فلو اريدها 5 لتر بير مينت. تمام. هنا الفنتيليتر راح يحفظ هاي الاعدادات. تمام. لما جيت اني فتحت، رحت للفلوميتر، سويت فتحت شنو؟ فريش غاز فلو. مثلا فتحت فريش غاز فلو 1 لتر بير مينت. زين، انا ايش عندي منك؟ عندي انسبيراتور فلو ايش قد؟ 5 لتر بير مينت. تمام. منا هسه هذا الفنتيليتر فتح 5 لتر بير مينت. اجيت انا منا ايش قد فتحت فريش غاز فلو؟ 1 لتر بير مينت. زين، 5 منا وواحد منا ايش قد طلاب؟ 6 لتر بير مينت. زين، وانا ايش قد مسيت هنا؟ 5 لتر بير مينت. معناتها صارت زياده. ايش راح يسوي الفنتيليتر؟ تلقائيا ايش راح يسوي؟ راح يحذف هاي الخمسه. ايش قد يسويها؟ يسويها 4 لتر بير مينت. حتى شنو؟ 4 منا وواحد منا ايش قد؟ 5 لتر بير مينت. كل هذا في سبيل شنو؟ في سبيل يحافظ على هذا التايدل فوليوم اللي هو 500 مول، لان قلت لكم هذا الرقم راح يصير مقدس عليه، هو هذا الفنتيليتر. تمام. مثلا اجيت اني همين خليت الفريش غاز فلو سويته ايش قد؟ سويته 2 لتر بير مينت. تمام. وبالبدايه هو ايش قد فتح الفنتيليتر؟ انا ايش قد مخليه يفتح؟ 5 لتر بير مينت. فايش راح يسوي هو؟ راح يشوف 5 منا و2 منا ايش قد؟ 7 لتر، ومنا ايش قد اني لازم؟ 5 لتر. فايش راح يسوي هو تلقائيا؟ هاي الخمسة يسويها 3 لتر بير مينت، هو ينزل من يمه. فايش صارت؟ 3 منا و2 منا 5 لتر بير مينت، في سبيل يحافظ على التايدل فوليوم يبقى نفسه، يكون دقيق، يوصل للمريض. طلاب، هاي العملية أو التقنية شو يسموها؟ يسموها فريش غاز كومبنسيشن. فريش غاز كومبنسيشن. كل هذا في سبيل نحافظ على الرئة مال البيشنت من الانجري، ما نسوي انجري، لان اذا صار زيادة بالفلو راح يزداد التايدل فوليوم وممكن يصير فوليو تروما اللي هي اصابة الرئة. تمام طلاب، هي هاي فكرة الفريش غاز كومبنسيشن. نيجي ناخذها. الفريش غاز كومبنسيشن means to prevent
to prevent fresh gas flow from affecting the tidal volume. شوف احنا من قلنا نفتح fresh gas flow هنا مو راح يصير زيادة بالفلو inspirator flow، فايش قايل هنا to prevent fresh gas flow from affecting، راح يمنع الفريش gas flow من التأثير عليه من على tidal volume by شنو measuring the actual tidal volume اللي هو قلنا tidal volume المقدس يعني الحقيقي اللي احنا سيتناه بجهاز الفنتيليتر. تمام. and using this information to adjust the volume of gas delivered by the ventilator، وهو راح ياخذ هذن المعلومات اللي أنا سيتتهن، تمام، على أساس هذن المعلومات هو راح يحدد أو يعدل عليهن في سبيل يحافظ على التايدل فوليوم يبقى نفسه يوصل للمريض اللي هو نفسه 500 مول كمثال. تمام. نجي على التقنية الثانية اسمها فريش غاز ديكابلينج فالف. هو ما مكتوب هنا فالف بس هو هذا طلاب صمام اللي هو فالف خاص بهاي التقنية اللي هي فريش غاز ديكابلينج. تمام. اكو صورة بعيدة توضح الفريش غاز ديكابلينج بس خلنا اطلعها. هاي الصورة طلاب فريش غاز ديكابلينج. هنا شنو هو هذا فالف، هذا صمام طلاب اسمه فريش غاز ديكابلينج. تمام. ديكابلينج شوف طلاب كابلينج هو شيء يرتبط بشيء ثاني، الديكابلينج عزل شيء عن شيء ثاني، ديكابلينج يعني عزل تغيير مسار. تمام. هذا الفالف بالانسبيريشن ايش راح يصير؟ راح ينغلق. تمام. ليش؟ لان انا من هاي البلوز هي اللي تنطي انسبيريشن للمريض، وهذا الفريش غاز فلو حتى لا يسوي زياده بيه بالانسبيريشن وبالحجم، ايش راح يسوي هذا الفالف؟ يعزل، راح يغير مسار. شوف راح ينسد منه ويجي الفريش غاز فلو يغير مساره. وين يروح؟ يروح للريسيرفر باك، ينخزن هنا بمن؟ بالريسيرفر باك. تمام. حتى هذا يحافظ على الحجم اللي يجي من هاي البيلوز منه ويروح للبيشنت انسبيريشن. تمام. بالاكسبيريشن ايش راح يسوي الفالف هذا الديكابلينج فالف؟ راح يرجع ينفتح. تمام. يجي هذا الفريش غاز فلو المخزون منه، تمام، يدخل الى داخل البلوز، تمام، لحد ما تمتلي هاي البلوز بالحجم المطلوب. تمام. والحجم الزايد يطلع عن طريق شنو؟ هذا الويست غاز ريليف فالف، يعني يشوف الفنتليتر اي حجم زايد على المريض يطلع عن طريق صمام اسمه ويست غاز ريليف فالف. واضح طلاب؟ هي هاي فكرة الفريش غاز دي كابلينج. نفس فكرة الفريش غاز كومبنسيشن بس التقنية تختلف. تمام. هذا صمام يعزل يغير مسار. تمام. نرجع للتعريف مالته فريش غاز دي كابلينج. هذا هو means to prevent fresh gas flow from affecting the tidal volume. نفس الفكرة، نمنع الفريش gas flow من التأثير على التايدل فوليوم اللي أنا أريده يوصل للمريض by isolating، شوف عزل الفريش gas flow، تمام، so that it doesn't enter the breathing system during inspiration. ليش؟ لأن راح ينسد وراح يغير مسار الفريش gas flow ويخليه وين يروح؟ للريسيرفر باك. تمام طلاب؟ واضحة إن شاء الله؟ فتمام. فهاي يعني حبيت أنا أسوي مثل الرسومات و يعني شلون المخططات حتى تسهل عليكم، لأن إذا جيتوا بالبداية وقريتوها هيك يعني ما توقعت فهموها. تمام. أخذنا ذن التعريف، وصلنا إلى الانسبيراتوري تو اكسبيراتوري فيس تايم ريشيو. تمام. اللي هي نفسها الاي اي ريشيو. ratio of the inspiratory phase time to the expiratory phase time. طلاب الاي اي ريشيو من خلالها اقدر احدد وقت الشهيق يعني وقت الانسبيريشن وايضا وقت الاكسبيريشن. تمام. فايش يسموها اي اي ريشيو؟ يعني inspiratory phase time to the expiratory phase time، يعني نسبة الانسبيراتوري phase time الى الاكسبيراتوري phase time. شو يسموها؟ الاي اي ريشيو. شنو الفائدة من عندها؟ أقدر أحدد من خلالها وقت الشهيق ووقت الزفير الخاص بالمريض.
تمام. minute volume اللي هو نفس minute ventilation يقول هنا هو sum of all tidal volume within 1 minute. يعني هو حاصل جمع كل التايدال فوليوم خلال دقيقة واحدة. التايدال فوليوم هو حجم الهواء اللي يدخل للرئة بالنفس الواحد. تمام. فيظل يحسب كل التايدال فوليوم خلال دقيقة يطلع المينت فنتيليشن. قانون اللي احنا معتادين عليه هو المينت فنتيليشن يساوي التايدال فوليوم مضروبا في الريسبيراتوري ريت. تمام. نجي هسه البيك بريشر. البيك بريشر هو شنو؟ ماكسيمم بريشر during the inspiratory phase time. يعني هو أقصى ضغط داخل الرئة في نهاية الشهيق during the inspiratory phase time يسمونه peak pressure. هذا جدا مهم. تمام. هسه ناخذه على الرسم. بلاتيو بريشر هو resting pressure during the inspiratory pause. Airway pressure usually fails when there is an inspiratory pause. This lower pressure is called the plateau pressure. طلاب هذا البيك بريشر والبلاتيو هسه راح نوضحه على الرسم. تمام. نجي بس انت احفظ انه البيك بريشر هو اعلى ضغط، اقصى ضغط داخل الرئة في نهاية الشهيق. تمام. والبلاتيو بريشر، البلاتيو بريشر هو الضغط اللي موجود داخل الحويصلات الهوائية. تمام. نجي يسمونه الرستنج بريشر. تمام. هسه راح نشرحها على الرسم. نجي هسه positive and expiratory pressure اللي هو البيب. طلاب البيب مهم جدا، اللي يمنع انكماش الحويصلات الهوائية. واضح؟ يعني هو ضغط موجب وقت في نهاية الزفير يبقى يحافظ على الحويصلات الهوائية تبقى مفتوحة. واضح؟ حتى لا تنكمش ويسبب تعب على المريض، وبالتالي راح يسهل عملية الأوكسجينيشن اللي هي عملية التبادل الغازي. فايش قايل لي هنا airway pressure above ambient at the end of exhalation. يعني يقول لك هو الضغط airway pressure اللي يكون أعلى من الضغط الجوي في نهاية الزفير. This term is commonly used in reference to control ventilation. يعني يقول لك هذا البيب أكثر شيء نستخدمه بالميكانيكال فنتيليتر لما أريد التنفس يكون control. تمام. Triggering is the term used to describe how a patient let the ventilator know that he won't breathe. طلع التريجر شنو معناته؟ التريجر هو شنو؟ قايل لي هنا هو مصطلح يوصف كيف المريض يخلي الفنتيليتر يعرف انه هو يريد نفس. واضح؟ يعني اللي هي الحساسية. الفنتيليتر جهاز يتحسس انه المريض يحتاج او طلب نفس فراح ينطيه نفس. هذا شو يسمونه؟ تريجرينج. واضح؟ لما الفنتيليتر يحس ان المريض طلب نفس. تمام. هنا ايش راح يسوي؟ راح هو الفنتيليتر من يشوف المريض طلب نفس هو راح ينطيه نفس. واضح طلاب؟ ايش يسموها هاي؟ يسموها تريجرينج. تمام. نيجي هسه على البيك بريشر والبلاتيو بريشر. تمام. البيك بريشر هو نفسه البيك انسبيراتوري بريشر، هو اقصى ضغط داخل اللنج في نهاية الشهيق. تمام. ايش قد النسبة الطبيعية للبيك انسبيراتوري بريشر؟ من 20 الى 25. هاي من 20 الى 25 سنتيمتر H2O. هاي النسبة الطبيعية يعني normal range للبيك انسبيراتوري بريشر. تمام. البلاتيو بريشر هذا بي بلات، هاي مطاوعة الرئة، تمثل مطاوعة الرئة، يعني قابلية الرئة على التمدد. تمام. يسموها بلاتيو بريشر، الضغط اللي موجود وين؟ داخل الحويصلات الهوائية. واضح طلاب؟ تمام. نيجي هسه شوف هذا الرسم اللي هو يمثل الكيرف في حال الانسبيراتوري هولد. تمام. شوف طلاب هنا هسه بالبداية هاي الخمسة هاي شو يسموها؟ هاي يسموها positive and expiratory pressure. تمام. شوف هذا البيب، هذا هو الضغط قلنا اللي يبقى الحويصلات الهوائية مفتوحة في نهاية الزفير. واضح؟ حتى لا تنكمش. تمام. اجى المريض منا اخذ انسبيريشن. طلاب اخذ منا انسبيريشن، وصل لهاي النقطة، اعلى نقطة قلنا اقصى ضغط يوصل باللنج، يوصل الى الهواء، شو يسمونه؟ بيك انسبيراتوري بريشر.
تمام. ايش راح اسوي انا بهاي اللحظة؟ اكو شيء بالفنتليتر يعني شلون الامر يعني ادوس عليه اسمه inspiratory hold. inspiratory hold يعني حبس الشهيق. انا اقل يعني انطي امر للجهاز انه يحبس الشهيق داخل الرئة مالت البيشنت. تمام. ايش راح يصير بعد ما اسوي inspiratory hold؟ منا هاي اعلى نقطة يسموها بيك inspiratory pressure. تمام. ايش راح يسوي؟ راح ينزل الضغط شوية. تمام طلاب. هاي النزلة شو يسموها؟ هاي النزلة بسبب شنو؟ بسبب انه هذا الضغط العالي بدأ يتوزع وين؟ داخل الرئة. شكو منطقة ما بيها هواء راح صار يعني شغل مكانها. تمام. فبدأ يتوزع. هذا التوزيع المتساوي نزل الضغط شوية. والله طلاب نزله إلى هاي النقطة. تمام. هنا ايش راح يصير؟ ثبت الضغط. ثبت هنا يعني صار متساوي في جميع أنحاء الرئة. زين. هذا الثبات شو يسمونه؟ بلاتيو بريشر. هذا هي مطاوعة الرئة. تمام طلاب. اللي هو الضغط اللي موجود وين؟ داخل الحويصلات الهوائية. تمام. وهنا صار الاكسبيريشن. واضح؟ زين. نعيد مرة ثانية. طلاب هنا عند المريض أخذ فلو ضغط الضغط منه أول ما يبدأ يكون ضغط عالي وصل إلى هاي أعلى نقطة. تمام. يسموها شنو؟ بيك انسبيراتور بريشر اللي قلناها هي أعلى نقطة يوصل إلها الضغط داخل اللنج. تمام. اكو شيء بالفنتليتر اسمه انسبيراتور هولد. ادوس عليه ايش راح يسوي؟ يحبس النفس داخل اللنج. تمام. هذا الضغط العالي راح شويه يبدي يتوزع داخل مناطق بالرئه. فمن يتوزع راح ينزل شويه الضغط. تمام. ينزل لهنا ويثبت. هذا الثبات شو يسمونه؟ يسمونه بلاتيو بريشر اللي هو مطاوعه الرئه. واضح؟ فصار عندي البلاتيو بريشر هو شنو؟ يمثل مطاوعة الرئة الكومبلنس اللي هي الكومبلنس. تمام. والبيك انسبيراتوري بريشر شو يمثل؟ يمثل الايرواي ريزيستنس يعني مقاومة الممرات التنفسية لحركة الهواء. واضح طلاب؟ تمام. نجي هسه ايش قايل لي هنا؟ قايل لي the platio pressure او البي بلات represent the equilibration of a pressure throughout the lungs. تمام. يعني هو التساوي مثل ما قلت لكم لما يتساوى الضغط في جميع أنحاء الرئة راح تصير هاي النزلة ينزل شوية ويثبت. وهذا الثبات يسمونه بلاتيو بريشر. تمام. وش قايل لك هنا؟ وين فلو از ستوبد. ليش توقف النفس؟ لأن أني وقفته. أكو شيء قلنا بالفنتليتر اسمه inspiratory hold اللي هو حبس النفس. تمام. This is the best assessment of the alveolar pressure. واضح؟ يعني يقول لك إذا أنت تريد تقيم تشوف الضغط داخل الحويصلات الهوائية ايش قد تضغط على اليمين على الانسبيراتوري هولد وراح ينطيك البلاتيو بريشر وانت من خلاله تعرف ايش قد الضغط الموجود داخل الحويصلة وهم تعرف اللنج كومبلنس ايش قد مطاوعة الرئة إذا كانت عالية أو قليلة. تمام. نيجي هسه the difference between the peak in airway pressure and the plateau pressure represent the resistance of the conducting airways. This is normally less than 5 cm H2O. طلاب يقول هنا لما انت تجي تقول تطرح تقول البيك انسبيراتوري بريشر اللي هو نفس البيك بريشر ناقص البلاتيو بريشر اللي هو بي بلات. تمام. ايش راح ينطيني؟ راح ينطيني الايرواي ريزيستنس اللي هي مقاومة الممرات التنفسية هذني conducting airways المقاومة مالتهن لحركة الهواء. والطبيعي لازم شو تكون؟ أقل من 5. شوف طلاب هنا هذا ضغط منا. شوف هذا البيك انسبيراتوري بريشر. تمام. وهذا شنو؟ البلاتيو. ما بينهن هذني هو هذا الايرواي ريزيستنس. تمام. يعني لما تيجي تطرح البيك انسبيراتوري بريشر تقول ناقص البلاتيو يطلع لك الايرواي ريزيستنس اللي هي مقاومة الممرات التنفسية. ايش قد الطبيعي المقاومة لازم تكون؟ أقل من 5. تمام. صار عندي قانون كلش مهم. البيك انسبيراتوري بريشر يساوي ايرواي ريزيستنس زائد بلاتيو بريشر. واضح؟
اللي هي مقاومة الممرات التنفسية زائد الضغط اللي موجود داخل الحويصلات الهوائية، واللي يمثل لي اللنج كومبلنس، مطاوعة الرئة. تمام. نجي هسه هنا أمثلة. طلاب، قلنا إحنا البيك انسبيراتوري بريشر الطبيعي إيش قد؟ من 20 إلى 25. وين أخذناه؟ هذا من 20 إلى 25. تمام. والبلاتيو إيش قد الطبيعي؟ ما إلى رقم طبيعي، بس هو لازم شو يكون؟ لازم يكون أقل من البيك بش قد؟ بأقل من 5 سنتيمتر اشتوى. يعني شنو؟ يعني إذا كان البيك انسبيراتوري بريشر مثلا 20، فالبلاتيو لازم شو يكون؟ أقل من البيك بش قد؟ بأقل من 5. يعني ممكن 18، ممكن 17، ممكن 16. تمام؟ هذا رقم مقبول. واضح؟ نجي هسه البيك انسبيراتوري بريشر مثلا، هاي أمثلة. إذا كان البيك انسبيراتوري بريشر 25 والبلاتيو 22، شو نقول عن هاي الحالة؟ مثلا المريض أنت اجيت على الفنتليتر، تمام، شفت الأرقام مالته، لأن أنت هذا المريض أنت موصله بفنتليتر، واضح؟ فجيت باوعت للبيك انسبيراتوري وشفت البي بلاتيو، شفت البيك انسبيراتوري بريشر 25 والبلاتيو 22. ايش راح تقول؟ البيك انسبيراتوري بريشر هو طبيعي قد؟ من 20 إلى 25، فهذا طبيعي. البي بلاتيو قلت لازم يكون أقل من البيك بأقل من 5، ف 22، فهذه الحالة نورمال طلاب، يعني ماشي الحال ماشي. تمام. فهذا البيشنت يكون نورمال طبيعي. تمام. نيجي هسه على المثال الثاني. إذا كان البيك انسبيراتوري بريشر ايش قد؟ 37 والبلاتيو 36. تمام. زين هنا السبب الصعود يا اما يكون مقاومة يعني airway resistance، او شو يكون؟ مطاوعة. يعني يا اما السبب هو البيك انسبيراتوري بريشر، يعني احنا مو قلنا البيك يعكس المقاومة، تمام، والبلاتيو تعكس المطاوعة. تمام. فهنا اريد اعرف السبب، هل اكو مقاومة بالممرات التنفسية، يعني اكو تضييق بالقصبات الهوائية، لو اكو مشكلة بالرئة يعني ما جاي تتمدد، مطاوعتها قليلة. تمام. فشو نسوي هنا؟ انت تيجي شو تسوي؟ تريد تعرف مثلا شكيت بالمقاومة، ايش راح تقول؟ بيك انسبيراتوري بريشر ناقص بلاتيو ايش قد؟ 1 37 ناقص 36، 1 سنتيمتر اشتو. تمام. وش قد النورمال؟ أقل من 5، والواحد أقل من 5. إذا السبب مو مقاومة، مو airway resistance. تمام. إذا شنو السبب؟ بقى عندي lung combinance، المطاوعة. ليش؟ لأن تباوع على البلاتيو كلش عالي طلاب، كلش عالي هذا الرقم. تمام. هو 30، احنا هذا نخاف من عنده. واضح؟ فهنا شوف هنا 36، فالسبب شنو؟ بور لاين كومبلنس، يعني الرئة ما جاي تنطي من نفسها، فجاي ضغط يسلط عليها وهي ما جاي تنطي ضغط من نفسها، لذلك الضغط ارتفع. واضح؟ وصل 36. تمام. هاي شو وقت الحالة تصير؟ هاي تصير اللنج ديسيز، مثل ستيف لانج، اللنج تكون صلبة، اللنج اللي متجمع بها السوائل. واضح طلاب؟ فلذلك بسبب البور لانج كومبلنس، يعني مطاوعة اللنج قليلة، والرئة ما تنطي من نفسها حتى تتوسع، لذلك الضغط يصعد. فهنا المشكلة هي بور لاين كومبلنس. تمام. إذا كان البيك انسبيراتوري بريشر 22 والبلاتيو 37، هنا نون، يعني شنو؟ ما عندي هيك حالة. احنا قلنا لازم البيك انسبيراتوري بريشر دائما يكون أعلى من البلاتيو، فهنا نون، ما عندي هيك حالة. تمام. إذا كان البيك انسبيراتوري بريشر 6 والبلاتيو 4، شنو معناته هنا؟ يا اما ليك، يعني اكو تسرب، او بور تايدل فوليوم، يعني التايدل فوليوم اللي انا فاتحه للمريض قليل. تمام. فيطلع عن قليلات، البيك قليل والبلاتيو قليل. تمام. اذا كان اثنيناتهم صفر، البيك والبلاتيو صفر، هنا السبب غالبا يكون ديسكونكشن او عطل بجهاز الفنتيليتر. تمام طلاب. هاي اسئله يعني امثله بسيطه حتى تفهم شنو البيك انسبيراتوري بريشر، شنو البلاتيو، الفرق بيناتهم. هذا القانون كلش مهم. تمام طلاب. هذا البارت الاول من المحاضره، ان شاء الله يكون واضح. وان شاء الله راح اكمل البارت الثاني اللي هو خاص بانواع الفنتليتر،
تمام طلاب؟ وإن شاء الله كل التوفيق، مع السلامة.